لله الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا وتقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله التواب الغفور الوهاب، الحي القيوم الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدرته الشدائد الصلاب. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد كما أنعمت علينا به من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا خير رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وهديتنا لمعالم دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس. اللهم إنك عطفت علينا قلوب الآباء ونحن صغارا، وضاعفت علينا نعمك ونحن كبارا، وواليت إلينا برك مدرارا، وجهلنا وما عاجلتنا مرارا، فلك الحمد إذ ألهمتنا من الخطأ استغفارا، ولك الحمد فارزقنا الجنة واحجب عنا بعفوك النارا، ولا تهتكنا يوم البعث فتجعلنا بين المعاشر عارا، ولا تفضحنا بسوء أفعالنا فتنكسنا ذلة وانكسارا، برحمتك يا أرحم الراحمين.